السلام عليكم. فيديو جديد وبرومو جديدة و solde جديد في les accessoires. هاد المرة هاد ربعه الخواتم هادو اللي قدامكم، القليب واللي تحت منه، كيبقاو 30 درهم للواحد. واحد l'ensemble غنخلي لكم 30 درهم. ما تشوفوش الموديل كيتكرر في les vidéos تقولوا هذا ما تباعش، بقى غير هو انا كندخل des quantités، فاش كنقرب نسالي ال quantité فاكيد كنصولدي السلعة للكليانات ديالي. هذا 30 درهم الواحد، bracelet خطير، واللي كيتبع الموضة ديال les accessoires وغيطيح في واحد القناة مشهورة. هاد ال bracelet راه دايرة له الثمن الغالي، ما غاديش نقول شنو هي. donc هادو اللي قلنا كاملين 30 درهم. نغلي عليكم واحد شوية ونطلع ل 35. دابا هاد الشيء كامل اللي غيجي لقدام 35 درهم. هاد السنيسله نحاول نزومي لكم غير على العلاقات. هاد السنيسله هادي 35، هاد السنيسله هادي 35. غنوريكم واحد l'article غادي تصدموا، وكنظن غتكون قل من ثمن الجملة ديالها، لانني كنخدم بال qualité وغيدبزوا معايا شي كليانات. هادي غتبقى فقط 35 درهم على حسب ما تسالي الكمية اللي كاينه disponible في المحل. هادي خلاص الورده اللي كتحل وتسد، مازال ما ساليناش. نوريكم واحد سنيسله خطيرة حتى هي غنصديها لكم 35 درهم. ها هي، شوفوا لي العلاقة كي دايرة، سنيسله واعرة 35 درهم. اللي بغات شي حاجة مرحبا بيها.